مرحبا بكم مرة تانية. النهارده معانا استكمال بعض الأسئلة والاستفسارات اللي بتيجي. هل يجوز استخدام كريم ديرموفيت في فترات الحمل والرضاعة؟ اللي يجيب على السؤال ده لازم نعرف ايه هو مكونات كريم ديرموفيت. هو عبارة عن كلوبيتاسول بريبيونات، اللي هي المادة الفعالة، ويعتبر من المضادات للالتهابات أو الكورتيزونات القوية. بيستخدم في علاج ايه؟ طيب الحاجات اللي احنا بنستخدمها فيه الإكزيما والصدفية والحساسية والحكة الجلدية ومرض حزاز والذئبة الحمراء والإكزيما التأتوبية والإكزيما التناموسية وإكزيما البرد اللي بتظهر في الأطراف في فترات الشتاء، او الالتهابات بصفه عامه اللي بتحدث بعد ازاله الشعر، او كريمات تفتيح، او التهابات المنطقه الحساسه في فترات الصيف نتيجه التسلخات الجلديه. هو يعتبر امن وفعال وسعره كويس اذا كان استخدامه بطريقه معينه عشان نتجنب الاعراض الجانبيه اللي ممكن تظهر في كريمات الكورتيزون. الاستخدام بيكون من 7 ايام حتى 10 ايام، ممكن تزيد عن كده حسب رؤيه الطبيب. طب هل يجوز استخدامه في الحمل؟ نعم، يجوز استخدامه في الحمل، يعني مفيش اي مشاكل تذكر على كريم ديرموفيت. هو طبعا من الكريمات القويه. دائما احنا بنفضل الحاجات الخفيفه، يعني في فترات الحمل بيبقى فيه امراض زي الاكزيما او الحساسيه والالتهابات الجلديه، هم دول اكتر اتنين ممكن تستخدم فيهم حاجات زي ديرموفيت. اذا كان مش متوفر في البيت ملطفات او الكريمات الخفيفه، ممكن نستخدم كريم ديرموفيت اذا كان متوفر. بيتم ازاي؟ احنا بناخد حته على عقلة الإصبع، حتة صغيرة. نفترض مثلا إن في إكزيما في منطقة اليد، أدي في إكزيما أهي، نحط نقط بسيطة وبعدين ندهنه مرة صباحا ومرة مساء لمدة أسبوع، بيبقى كويس جدا في التخلص من الإكزيما. إذا كان المناطق أكتر، يعني مثلا الإكزيما واخدة منطقة كبيرة، أدي مثلا منطقة الذراعين كده، تاخد مثلا حتة على عقلة الإصبع زي حجم البازلاء، تبدأ تحط نقط بسيطة زي نقط الدبوس، وبعد كده تفردها. بتستخدمها مرة صباحا ومرة مساء، أيضا من 3 إلى 7 أيام. بتخفف حدة الالتهابات الجلدية، وطبعا حسب رؤية الطبيب قدر الإمكان. أما إذا كانت بقى منتشرة في الجسم كله، فطبعا احنا بنفضل الحاجات التانية زي الملطفات اللي مثلا حاجات اللي بتبقى زي اللي فيها الكلامينة او الزنك اوكسيد، بس يكون لوشن بتاع الاطفال. بتاخد بقى حقيقة شويه على ايدك او على قطنه او على قماشه نظيفه، وبتبدا تدهن بيها المناطق كلها عشان المساحات الكبيره. وده يعتبر الاستخدام اذا كان في الذراعين زي ما وصفنا، او القدمين، او حاجات مركزه، فبندهنها بالطريقه دي. ويعتبر امن ومفيش منه اي مشاكل، ويجوز استخدامه في فترات الحمل والرضاعه، بس بشروط زي ما قلنا الكميات تكون قليله والفتره صغيره زي ما وصفناها، وتكون عند الضروره فقط اذا ما كانش فيه بدائل اخرى. وبالتوفيق وسلام.